كتاكيتي المستمعين، الحلقة اللي فاتت الشيقة العبقرية الشهية اللذيذة الجميلة التحفة اللي أنا عملتها وختمناها بسؤال من أهم أسئلة الفلسفة انت منين؟ انا من القلوبية. في تاريخ العالم. مش عشان انا اللي الفته، لا ابدا يعني، بس بصراحه هو عشان انا اللي الفته فعلا. يعني ما اعرفش انت كنت بتفكر في ايه. كانت بتقول: هل اتنين توأم متماثل عندهم نفس الجينات بالظبط لانهم مجرد زيجة واحد واتفلق بقى نصين، كل نص عمل بني ادم؟ هل بقى النصين دول المفروض يبقوا شخص واحد لان جيناتهم بالظبط واحده؟ يعني المفروض لو واحد جاله مرض ما في حياته نتيجة خلل جيني، التاني بما انه هو نفس الجينات فيبقى المصير الحتمي ان نفس الجينات هيجي لها نفس المرض. من اشهر الامراض اللي ممكن ندرس عليها الحالة دي نتيجة خلل جيني، ويمكن المرض الاشهر على الاطلاق المرض الوحش او السرطان. وعلى الرغم من ان الجينات ممكن تكون متطابقة بنسبة 100% في التوأم المتطابق وقت الولادة، لكن بعد مدة من العمر واحد من الاخوات ممكن يحصل له سرطان والتاني لا. وده كان موجود في حالات كتيرة جدا. ممكن اسيب لك تحت في المصادر جنب زرار السبسكرايب شوية كيس ستاديز على شوية ريفيوز للكلام ده. انا عارفك انت بتحب انت الحركات دي يا عزيزي الكتاكيت المستمعين. السؤال يا كتاكيت المستمعين: ازاي واحنا نفس الجينات انا يحصل لي حاجة ما تحصلكش؟ ازاي انا ممكن اصلع وتوأمي لا؟ وازاي ممكن اشجع ريال مدريد وهو يشجع يونايتد؟ هو في حد عاقل اصلا ممكن يشجع يونايتد؟ في اسباب مختلفه كتير، لكن كلمه السر الاوضح واللي بتعمل فرق حقيقي بين التوائم هي الابيجينetics او ما فوق الجينات. تتتتم. 1942 في جامعة كامبريدج في معمل غرقان في ضلمته ونور صغير منور للعالم اللي قاعد بيكتب مقالة هينشرها السنة دي واللي هيبقى فيها كلمة هتشقلب علم الأحياء التطورية للأبد. وهو قاعد جنب الحوض ده المليان دبان الدروسوفيلا اللي بيدرس فيهم تطور أعضائهم ونموهم وعلاقته بالجينات. في الزمن ده احنا فاهمين ان في وراثة للصفات، وفاهمين ان في جينات بتتحكم في ظهور الصفات دي. اي نعم ما نعرفش حاجة عن الدي ان ايه شخصيا، لسه فرانكلين واتسون وجريج ما ظهروش، ما نعرفش ايه شكل الجين ده جوه الخلايا بالظبط، بس فاهمين ان في حاجة سرية كده جوه الخلية اسمها الجين بيشيل الصفة زي اللون او الطول او الشعر من جيل الاباء لجيل الابناء حسب ما مندل ما قال لنا. في الوقت بقى اللي لسه ما نعرفش فيه بالشكل القاطع ده ايه الجيناتكس، عمك كونرد هال وادينجتون يلاحظ حاجة غريبة في الدبان اللي كان في الحوض اللي جنبه ده. وادينجتون يلاحظ ان في بعض الدبان شكل جناحه كان مختلف من دبانة للتانية، رغم انه نظريا وبتطبيق قوانين مندل المفروض الدبان ده كله عنده نفس الجينات بالظبط. اللي اتغير كان حاجات في اللايف ستايل بتاعت الدبانة، واحدة من مصر والتانية من ايجيبت، واحدة بتصيف في جمصة والتانية في الجونة كده يعني، لكن جينات الاتنين واحد. وبما انه وادينجتون كان مش بس عالم في الاحياء التطوريه لكنه كمان كان عالم في الاجنه، بدا السؤال يكبر معاه: ليه الجنين اللي من خلايا واحده بجينات واحده تخرج منه خليه ممكن تعمل كبد وخليه تعمل مخ؟ السؤال ليك يا كتاكيت المستمعين برضه: لو خدنا 5 خلايا منك من 5 مناطق، معده، قلب، صباع، رجل، بنكرياس ومخ، وانا عارفك الله اكبر عليك يعني عندك منه كتير جوه، الخلايا دي لو جينا نحلل الجينات فيها هتلاقيها كلها واحد متطابقة. وده طبيعي، انت جاي من خلية واحدة والخلايا دي كلها جاية منك انت بس. ليه بقى دي خلية جلد ودي خلية قلب ودي خلية قولون ودي خلية صباع رجل طالما كلهم من نفس الجينات ونفس الأصل؟ وادينجتون على الرغم من عدم إدراكه ماهية الجينات نفسها لكنه أدرك إن الجين كده كده مش كل حاجة، وإن بما إن نفس الجينات هنا وهنا لكن دي خلية جلد ودي خلية عضلة، يبقى في حاجة أكبر بكتير من الجينات، حاجة بتتحكم فيها سماها لأول مرة فوق الجينات أو بلغته بقت الإبيجيناتكس، ونشر مفهوم اسم وادينجتونز إبيجيناتيك لاندسكيب اللي بتوضح إزاي نفس الجينوم ممكن ينتج أنواع مختلفة من خلايا مختلفة. مالناش دعوة بالكلام ده. على الرغم من عدم معرفتنا ماهية الدي ان ايه بالظبط في الوقت ده، لكن كان عندنا تخمين من تجارب حصلت في القرن ال 18 ان في 4 قواعد ليهم علاقة بالجينات والوراثة، والقواعد دي اللي عرفناهم بعد كده الاي تي سي جي، واللي عرفنا بعد كده انهم اساس كل حاجه في الحياه لانهم قواعد بناء الدي ان ايه. لحد ما في لحظه في جامعه كالتك سنه 1951 في ملاحظه هتغير حاجات كتيره في العلم ده للابد. رولين هوتشكس لا ده مش دور البرد يا عزيزي اللي ماشي في البلد هو اسمه كده. يا لهوي.
عمك رولين كان قاعد في معمله بيعمل تجربه بيستخدم فيها حاجه اسمها البيبر كروماتوجرافي. بيبر كروماتوجرافي عباره عن ورقه طرفها فوق انت ماسكه والطرف الثاني في سائل فيه وليكن 3 مركبات كيميائيه مختلفه. كل مركب كيميائي في الثلاثه ليه وزن وليه حجم وليه خصائص فيزيائيه معينه. لو حطيت الورقه دي في السائل ده ساعه مثلا هتلاقي المركب الكيميائي الاخف والاصغر والاسرع وصل لنقطه اعلى في وقت اسرع من المركبات الثانيه، والاتقل منه تحت منه والاتقل منه تحت منه. ودي طريقه لفصل العناصر اللي كانت كلها مثلا في سائل واحد. رولين كان بيجرب يفصل الاربع قواعد من نوع بكتيريا بالطريقه دي، لكنه اكتشف شيء غريب. بقعه 5 على الورقه اللي معاه كانت باهته شويه وقريبه من واحده من البقع الرئيسيه. احنا عارفين البقع A و T و C و G. الله، امال ايه يا جدعان؟ دي قاعده 5 ولا ايه الهبل ده؟ رولين بعد ما قال الجمله اللي فوق دي على طول راح عزل البقعه الجديده دي اللي هي ما كانتش ولا واحده من القواعد المعروفه، ولقى انها مش قاعده جديده. البقعه دي كانت السيتوزين اللي هو السي زائد مجموعه ميثايلين، ودي كانت اول مره نرصد ان ممكن الكيمياء تتدخل في القواعد اللي بتاثر في بنى الجينات اللي بتاثر في الصفات. وبعدين يا عزيزي حمد لله على سلامة الرجالة المتأخرة لحد سنة 53 أخيرا، بعد ما تقريبا عرفنا كل حاجة عن الدي ان ايه ما عدا الدي ان ايه نفسه. ينوروا البهوات واتسون وجريج اللي في ألمع لحظة في علم الأحياء كله على وجه هذه البسيطة، لحظة فهم الدي ان ايه وتركيبه وزي القواعد الأربعة اللي قلناهم قبل كده عشان يبنوه ونشوف لأول مرة شكل الحلزونة اللي هريانة في الكرتون والأفلام وتالتة ثانوي دي. واتسون وجريج وقفوا هنا وخلاص، يعني احنا اكتشفنا المادة الوراثية، الحاجة اللي بتنقل الجينات والصفات، فتمام. لكن يبقى السؤال انه لما الدي ان ايه ده واحد في كل خلايا الجسم، ايه اللي بيخليه يدي هنا خليه جلد وهنا يدي خليه مخ وهنا يدي خليه صباع رجل كبير وهناك يدي صباع رجل صغير مع ان الدي ان ايه واحد؟ قبل ما نكمل الرحله لازم نعرف شخصيه جديده في القصه، الهيستونز او الهيستونات. ببساطه الدي ان ايه طويل جدا جوه الخليه، مش مرمي كده. الدي ان ايه بيتلف حواليه بروتينات زي الخيط اللي بيلف حوالين البقره كده. البقرات بقى الصغيره قوي البروتينات دي اسمها الهيستونات. وجودها هو اللي بيخلي الدي ان ايه طوله 2 متر يتحشر جوه نواه اصغر راس دبوس ممكن تشوفها في حياتك. الهيستونات كان يعتقد وقت قصتنا انها بس لحمايه الدي ان ايه وعشان نقصر طوله كبير جدا عشان يدخل جوه النواه الصغيره قوي دي. وفي يوم عشوائي جدا بعد 11 سنة من اكتشاف فرانكلين واتسون وجريك تطلع البيبر اللي بتحكي الجزء الثالث والنهاية من فهم قصة ليه نفس الجينات بتطلع خلايا جلد مرة وخلايا كبد مرة تانية. في معمل بارد وبين الكيماويات الكتيرة في جامعة روكفيلر في نيويورك في مطلع الستينات كان فريق علمي بقيادة فينسنت ألفري بيحاولوا يوصلوا لسر الحمض النووي أو الدي ان ايه. كانوا بيحاولوا يفهموا هل التعديلات الكيميائية ممكن تغير حاجة في شكل وترتيب القواعد الاي سي جي تي وبالتالي تغير الشفرة الوراثية وتغير الصفة اللي شايلها الحمض النووي خالص. ولو ده اللي بيحصل فبيحصل ازاي يعني؟ جابوا مركبات مشعة زي اسيتيت سي 14 وميثايل سي 14 وحطوها وسط أنوية الخلايا المعزولة قبل كده، وقالوا انه لو الهستونات مجرد بكرات ملهاش دعوة بالجينات يبقى لما نحط الاسيتايل ده ما بيتدخلش معاها وما يأثرش في عملية النسخ بتاعة الدي ان ايه. بس هنا حصلت مفاجأة، برضو بقولها للتاسع مرة الحلقة دي، شقلبت علم التاريخ كله. ما هو اي حاجة مفاجأة هتشقلب العلم كله. انا مش فاهم مين اللي بيكتب الكلام ده. المركبات المشعة مسكت في الهستونات نفسها، البقرة اللي الدي ان ايه بيلف حواليها. صح معايا كده؟ كيمياء ما غيرتش القواعد الاي جي سي تي اللي هي غيرت الدي ان ايه نفسه، لا، لكن بتغير تفاعل الدي ان ايه ده نفسه مع الهستون، الخيط مع البقرة. مجموعة العلماء دول فكروا وقالوا ماشي، يمكن التعديل ده بيحصل أثناء تصنيع البروتين نفسه. جربوا يحطوا مضاد حيوي معروف إنه بيوقف ترجمة البروتينات، فلو التعديل بيحصل وقت البناء المفروض يقف لأن أنت وقفت تصنيع البروتينات الجديدة. لكن المفاجأة إن الهستونات استمرت تستقبل الأسيتايل رغم وقف بناء البروتينات. يعني الهستونات اللي هي البقرة اللي بيلف حواليها خيط الدي ان ايه كانت بتتعدل بعد ما تتصنع، ودي اللي اتعرفت بعد كده بالبوست ترانسليشنال موديفيكيشنز PTMs. لو حد خريج بايوتك فهو فاهمني قوي دلوقتي وحاسس بقمة النشوة والاستمتاع وهو بيسمع دلوقتي. دي كانت أول رصاصة نارية في صدر الاعتقاد القديم أن البروتين ثابت. لكن أهم اختبار كان لسه جاي. قال لك طيب
هل الاسيتايل دي بتأثر على الجينات فعلا؟ يعني هي دخلت مع الهستونات؟ يعني احنا شفنا الاشعاع بتاع الاسيتايل المشع ده ان هو مسك في الهستون، هل دي حاجة بتأثر على الجينات نفسها ولا شغل كيماوي بيأثر في الهستون بس برضو الترجمة بتاعت الجين لسه ساكتة ملهاش اي علاقة؟ الحتة الجاية دي موليكولار بيولوجي قوي يا جماعة، وانا اسف ان انا هشرحها بصعوبة كده بس هي ما تشرحش غير كده، هنعمل ايه؟ المجموعة دي جابوا RNA بوليميريز زائد DNA في أنبوبة وشغلوا التجربة مرة بهستونات عادية ومرة بهستونات المتأستلة. النتيجة كانت لما الهستونات كانت عادية ال RNA كان بيطلع قليل جدا، ولما الهستونات كانت متأستلة ال RNA كان بيحصل له اكسبريشن عالي جدا من ال DNA. من هنا اكتشفنا مبدأ مهم قوي ان الهستونات دي ما كانتش مجرد بكرات كده زي ما كان اعتقاد قديم. الهستونات كانت زي بوابة بتتأثر بالكيمياء زي الأسيتايل والميثايل، فترتخي شوية وتدخل للدي ان ايه الانزيمات اللي تشغله وتنسخ ار ان ايه اكتر ويحصل اكسبريشن اعلى للجين، او تشد الدي ان ايه ناحيتها فيقفل جامد على البكرة فمديش مساحة لدخول انزيمات النسخ دي فالار ان ايه ما يطلعش وبالتالي الاكسبريشن يقف. من اللحظة دي العالم فهم ان الجينات مش تشتغل او ما تشتغلش لوحدها من نفسها، في ريموت كنترول فوق الجينات وبيدوس بوز اند بلاي من غير ما يغير الحروف الاصلية جوه الجين نفسه، ومش محتاجين ان احنا نعدل في الدي ان ايه نفسه عشان نعمل صفة او نلغي صفة، هو كفاية بس اننا نتعلم ايه الكيمياء اللي تشغل الصفة دي وايه الكيمياء اللي ما تشغلهاش. وده يا كتاكيتي كان الباب اللي اتفتح وراه علم كامل جديد اسمه علم الابيجينetics او ما فوق الجينات. اللذيذ بقى يا كتاكيت المستمعين ان الابيجينetics بتغير الكيمياء في جسمنا، اللي بتغير التصرفات. يعني عاداتك تقدر تحدد جيناتك هتتحرك ازاي، وبتحدد ايه الجينات اللي تتفتح وايه الجينات اللي تتقفل. وهنا يا كتاكيتي انا اقدر بكل ثقه اقلب الترابيزه على اشهر جمله بسمعها من الناس: والله انا طبيعتي عصبي، انا جيناتي كده. لو الجينات بتتحكم فينا 100% كانوا التوائم نسخه بالكربون بقى، واحد اصلع يعني التاني اصلع بالوراثه، واحد يجيله سرطان يبقى التاني معاه في الميعاد، واحد يحب القهوه يبقى التاني يشربها من غير سكر. بس الواقع تماما لا. ليه؟ لان في ريموت اسمه epigenetics بيتحكم امتى الجين يتقرا وامتى يستريح في الكواليس. طب نرجع بقى للسؤال اللي احنا ما جاوبناش عليه طول الحلقه: ازاي الخلايا بيبقى شكلها مختلف رغم ان الجينات واحده؟ انت عندك نفس الجينوم كامل في كل خليه، نسخه طبق الاصل، بس خلايا الكبد مثلا فاتحين جينات الديتوكس، خلايا المخ فاتحه جينات الاشارات العصبيه، كل خليه ماسكه الريموت بتاعها وبتفتح الجينات اللي هي محتاجاها وبتقفل الجينات اللي مش محتاجاها. في جينات اسمها هاوس كيبنج جينز، الجينات دي بتبقى مفتوحه في كل خلايا الجسم. دي معلومه ما حدش مهتم يسمعها خالص، زي الجاب دي اتش. وهو ده اللي وادنجتون رسمه في الابيجينيتيك لاندسكيب. خلايا الجنين زي الكوره بتنزل من فوق الجبل وبتختار مجرى بقى يخليها قلب، مجرى يخليها مخ، مجرى يخليها كبد، ومش هينفع انها تطلع من مسار للمسار التاني. لو كنت نسيت يا عزيزي فهي الحلقه دي اصلا عن التوائم، احنا اتسحلنا قوي. خلينا نرجع نفتكر احنا كنا بنقول ايه. في لحظه الميلاد نفس الدي ان ايه كنترول سي كنترول في، بس بعد 30 سنه خلالهم واحد مدخن وواحد رياضي، واحد عايش طول عمره في ستريس وواحد ريلاكسد وهادي وحياته مرتاحه، واحد متجوز واحده توكسيك وواحد متجوز واحده توكسيك. النتيجة انه مش لازم يبقوا شبه بعض في الاخر، مش لازم يمرضوا نفس الامراض في الاخر، ومش لازم يعيشوا نفس الحياة بنفس التفاصيل عشان عندهم نفس الجينات. مش لان الجينات اتغيرت، لكن لان الابيجينetics لعبت بالريموت. لكن ديسكليمر سريع كده، هو طبعا بيدخل موضوع الطفرات كعامل برضو مهم ان احنا نبص عليه في الحته دي، بس احنا حلقتنا عن الابيجينetics فما تبقوش رخمه يعني. فلو انت شايف انك محكوم بجيناتك، اسمعني يا كتاكيت المستمعين، انت مش شجره، اتحرك، قوم، روح هناك، روح عدل ابيجيناتك واعمل حاجات كويسه لنفسك ولحياتك، يلا اعمل عادات حلوه، كل وجبه حلوه، نام نومه حلوه، يلا روح انزل الجيم، اتحرك، بطل سجاير، بطل سجاير، ارميها دلوقتي، محدش يشرب سجاير وهو بيتفرج عليا. وبس كده خلاص، انا خلصت النهارده. شكرا لكم اتفرجتوا على الحلقه لغايه دلوقتي. يعني انا عارف انها حلقه غريبه جدا وحلقه جامده جدا، بس استنوا بقى الحلقه الجايه هتبقى اجمد واجمد، وربنا يبعد عننا عيون. والسلام عليكم، سلام.